عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من ال playlist نتاع Spring Boot. ان شاء الله عيدكم مبروك وبالصحة والعافية. اكيد عاد راكم المشوي مشوي والعصبان والهركمة اخويا. نبداو هذايا صايب تشح ان شاء الله بالصحة ونبداو الفيديو نتاع اليوم. شنو باش نعملو بالضبط؟ كيما تشوفوا من العنوان نتاع الفيديو، باش ننستاليو l'environnement نتاعنا، باش نركحوا l'environnement نتاعنا ونبداو نخدموا ونعملوا projet مع بعضنا step by step باستعمال Spring Boot. يلا نبداو. Juste ملاحظة كهو، كان انت عندك l'environnement نتاعك راكحه و stable وجوها باهي، راني باش نعطي معلومة صغيره، معناتها كان تحب تقدم شوية في الفيديو ولا تحب تستنى مع جماعه، راني باش نعطي معلومة صغيرة على الاخر اما مفيد على الاخر على الاخر على الاخر. Donc نخلي لك ال choix، وكان لقيت الوقت نقسم لكم الفيديو باش ما نتعبكمش. شفت كيفاش نخمم فيكم حسيت به. باش نخدموا بال Java 17، نخدموا بال Java 17. باش نتيليشارجيو JDK. وينو به هذا؟ Linux، Windows. Bon، انا باش نخدم بال Windows خاطر تعرفوا تصوير وكل شيء، باش نخدم بال Windows. اما هو Ubuntu خير، Ubuntu كان عندك Ubuntu ولا Mac. Bon، المفيد باهي، وينو هو؟ نختارو هذايا par exemple. Bon، انا موجود عندي منه، انا JDK 17 موجود، donc مانيش باش نكمل téléchargement. Déjà هكا حطينا entre parenthèses 1. اش معناتها؟ معناتها نمشيو لهنا téléchargement JDK. Voilà، كبروا شوية في الواحد. هذا JDK نتاعنا. OK، double clic تنستالي، وهنا معناتها installé جو باهي. ما نحبش نطول في الفيديو، نجم راهو نديزانستاليه وننستاليه مع بعضنا كل شيء، mais مش مشكل. تنستالي JDK نتاعك، بعد ما تنستاليه تمشي شو اسمه ال terminal، bon CMD، ونعملو ضريبة كي Java moins version. Voilà، كان خرج لك كيما هكا معناها راهو جاوك به مريقل. ولا فما javac زاد ظهر لي javac moins v، ولا والله نسيت. هاي javac javac يعني Java compiler جاوك به. اذا كان خرج لك هكا امورك واضحة به. اذا كان ما مشيتش مريقله تمشي لل path variable منا وين، voilà variable d'environnement، وكالعادة نتصور هذه الناس الكل تعرفها، تمشي تزيد ال path نتاعك امورك واضحة. تخيل الناس الكل عملناها هذه، معناتها خاطر مادامك داخل لل playlist نتاع Spring Boot اكيد جدا انك عندك ال prérequis نتاعك اللي هي ال Java، هذه اقل حاجة. Donc اذا كان ماهوش مريقل تمشي تركح ال path نتاعك وكل شيء. اذا كان ماهوش واضح الاولاد بالله خلوا لي commentaire تنعاودوا نعملوا فيديو واحد اخر، ما فما حتى مشكلة. فهمت؟ اما ضمن تخيل اللي الناس الكل تعرف. به بعد ما انستالينا ال JDK نتاعنا، وخليني نحل parenthèse. علاش ننستاليو في ال JDK؟ السؤال هذا انا وحدي سالته راه قبل، خاطر وين نجيو باش نخدمو بال Java انستاليو ال JDK، انستاليو ال JDK، يلزم JDK يبدا موجود. إيه علاش؟ فسر لي انا OK انه باش تخدم بال Java يلزم موجود ال JDK، متفاهمين فيه، mais هو شنو معناه ال JDK هذا شنو؟ باهي فسر لك شنو فهمت وشنو هي الاسئلة اللي جات في مخي وقتها، وبالرسمي راهي معلومة مفيدة على الاخر. باهي منين نبداو؟ باهي نبداو من ال code source نتاعنا. انت مثلا باش تعمل باش تبرنتي hello world ولا Java ولا اللي هو على ال screen نتاعك، باش تكتب bien sûr معناتها كي System point out et cetera وال string نتاعك ال texte نتاعك. باهي هذا code source. باهي هذا يتسمى ال high level language. اش معناها high level language؟ اللي هو قريب ياسر من لغة الانسان، déjà بال anglais احنا نفهموه واضح. باهي باش تكومبايليه انت باش تعمل كنت تفكروا javac ولا javac كيما اللي عملناها توا هاي javac. OK هي في الحقيقة Java compiler. اش معنى Java compiler؟ باش مش باش تكزيكوتي، راهو باش تشوف الكود. اللي كتبته est-ce que هو مريقل صحيح syntaxiquement ولا غلط. باهي، كانوا غلط bien sûr باش خرج لك erreur وتصلح. ماكش باش تجي تكتب لي انت مثلا print وترى شنو تتعدى، لا، باش تكتب syntaxe كيما هو. OK، اذا كان صحيح سي Java هذا compiler باش يحول لك ال code source نتاعك الى كود اخر اللي هو low level language. ايش معناها low level language؟ اللي هو باش تفهموا ال machine، وصعيب ياسر كان مش من سابع المستحيلات انه يفهموا انسان عادي. نفسر لك، انت عندك par exemple classe اسمه test.java، l'extension تاعك باش تكون .java، هكا ولا؟ باهي، بعد ما عملت ال Java compiler ولا ال Java ولا javac ولا javac نتاعك، شنو باش يصير؟ ال fichier هذاك باش يتحول من .java الى .class، وباش يولي ما يسمى بال byte code. ال byte code هذايا هو كما حكينا ال low level language اللي هو باش تفهموا الماكينه. باهي، تو شكون باش ي exécuter هاك ال byte code هذاك اللي حولناه؟ تو احنا الكود نتاعنا حاضر، ناقص كان l'exécution. JVM اللي هو Java Virtual Machine هو اللي باش ي exécuter ال code نتاعنا، باش ي exécuter ال code على ال machine نتاعك. OK، وهو ي exécuter في الكود، انت مثلا عامل System.out. كذا كذا، ال système هذاك انت منين جبته؟ ما هو فما classe في ال Java، هكا ولا؟ java.lang في بالي هكا. راهو عندك des classes اخرين تستحق يعني les bibliothèques نتاعك، les bibliothèques نتاع Java هذوك منين باش تجيبهم؟ باش تجيبهم من JRE. JRE تو نحلو لهنا بلاي ال JVM. JVM نتصور راكم كلكم تعرفوها، mais المعلومة ما نعرفش فما برشا ما يعرفوهاش. باهي، JVM هذيك هكا c'est Java Virtual Machine. JRE اسم على جسمه، Java Runtime Environment. JRE Java Runtime Environment يعطينا هذا وين bon هاي بال français l'environnement d'exécution Java مريقل. Donc JVM باش ي exécuter ال byte code، و JRE هو المسؤول اللي باش يمد لنا les bibliothèques نتاعنا اللي باش نستحقوهم. اما ال JDK سمير شنو وظيفته؟ ال JDK اخويا العزيز هو اللي باش يخليك تكتب ال code source نتاعك. Donc كان نتخيلوا مع بعضنا ولا خليني نحلل هنا JDK. OK، عطينا voilà، en principe واضحه. Donc عندنا ال JVM داخلين باش exécuter كيما تفهمنا ال Java Class Library اللي هو في وسط JRE، وعندنا الدورة الكبيرة اللي هي ال JDK، OK، اللي باش تخليك ت compiler et cetera. اذا كان انت عندك ال JDK par défaut باش يكون عندك ال JRE وال JVM. هذايا presque عطيتك روح الزبدة نتاع مفهوم ال JDK وال JRE وال JVM. علاش لازمك تفهموا؟ على خاطر فما حاجات avancées من القدام باش تستحق انك تفهمهم. مرات تصير لك des erreurs، مرات تصير لك des packages ماهوش موجودين، donc يلزمك تفهم ال concept هذا والا المفهوم هذا. OK، جوك احلى جو. باهي، نرجع تويك، اش عملنا احنا؟ عملنا téléchargement نتاع JDK، قلنا عملنا vérification نتاعنا، اذا كان مش موجود ت check ال path نتاعك، تركح امورك وكل شيء. باهي، تو الولاد l'IDE، bon كل واحد والاختيارات نتاعو. انا شباب نخدم بال Spring Boot بال STS، نخدم بال STS. به سير نعملو تلا نحن STS download، تدخل هنا. به الولاد اللي يحب يخدم بال STS هكا ي clique لهنا Windows تك téléchargement تصير. انا مش قص عليهم خاطر عندي منهم. بالنسبة للي باش يخدم بال STS، يعني فما شكون يخدم بال IntelliJ. وكل واحد وين يلقى راحته. donc المفيد installer l'IDE اللي يريحك، وكان فما حاجة ماهيش مفهومه بالله خليوا لي commentaire نجاوبك، راهو حتى بالمساجات، فهمت؟ contactيني على LinkedIn ولا على انستغرام راني نجاوبك. به، شنو مازال الاخر؟ مازال ال Maven. ال Maven شباب انا مانيش باش ن installerيه من غير ما نعقدوا الامور تويكا، mais اللي يحب ي installerيه تو نعطيكم شنو هي الاستعمالات نتاعو. خلينا نحل ال STS تاع به ماشي. OK، يلا باش نفسر لكم شنو معناتها ال Maven هذايا، معناتها كيفاش ت installerيه ولا. خليكم شوي، mais انا مانيش باش ن installerيه، انا قلت لكم مانيش باش نعقد الامور. موجود هو راه نجمو نخدمو به معناتها بالنسبة لل STS، فهمت؟ OK، Maven clean، Maven install، كذا كذا كذا، تو من بعد نحكيو عليه مسالش. به، sinon اذا كنت تحب ت installerيه نجم ت installerيه، bien sûr تختار ال version. نحي علينا هذايا. OK، Maven ولا ما غير، juste باش نفسر لك كان installerيتو شنو كيفاش نجم تستعمله معناها. به، اذا كان تحب ت installerيه من برا راك تنجم تمشي للبلاصه نتاع ال projet، راك باش تمشي للبلاصه اللي موجود فيها ال projet وتحل ال terminal ولا ال CMD نتاعك غادي، حاصيل تولي تنجم ت exécuter ال Maven من غادي من ال CMD نتاعك ولا من ال terminal، فهمتني؟ هذا هو معناتها علاش ت installerيه. احنا pour le moment خلينا نستعملوا ال Maven من ال STS directement. بالنسبة للحاجات الاخرين اش مازال؟ مازال ال base de données، تو من بعد بشوي بشوي ن installerيوها مع بعضنا، خاطر مانيش باش نستعملوه من الاول. فما شكون يحب يخدم بال Postman، اما انا برجولي اكتشفت واحد اخر رهيب ولا ممتع متعه متعه، اسمه اهو، اسمه Apidog. interface رهيبة على الاخر، تنحل منها لازم جبتها. interface رهيبة يعطيك تنظيم غير عادي، معناتها اذا كان عندك انت ال local، prod، در شنو، pré-prod، فهمت؟ يعطيك التقسيم نتاعك. ما نعرفش انت وين ترتاح، اما انا ننصحك به، Apidog بالرسمي راه مش عادي، فهمت؟ حاصيل اكتشف، خليك تكتشف وحدك، خليك تكتشف. به، هذا بالنسبة لل test. هكا هو، هذا هو الفيديو متاعنا متاع اليوم. بالله كان فما حاجة ماهيش واضحة خلولي في commentaire يعيشكم. هكا هو، sinon هذا هو الفيديو متاع اليوم. ركحنا l'environnement متاعنا، الفيديو الجاي باش نبداو نخدموا على رواحنا بشوية بشويه، باش نعملوا ال models، باش نعملوا controller، باش نعملوا juste. شباب، الفازة نتاع JDK وال JRE وال JVM كان ماهيش مفهومه كيف كيف خلوا لي commentaire. كان ماهيش مفهوم نعملوا فيديو اخر عادي على الاخر، نعملوا فيديو اما المرة هذه بالمونتاج ونحطوه في ال playlist الاخرى. جو كحلة جو، المفيد الناس كل تبدو فاهمين. انا يا خويا تعديت بيهم المراحل هذيك ونعرف ايش معناها بالرسمي. تعرف معلومة غايبة عليك، يمكن سبحان الله يمكن les profs معناتها ما يجيبولاش خبره، يمكن هما زاد فسروهم وانا مانيش موجود، فهمتني؟ مخي في بلاصة اخرى نجم يكون. حاصيل هذا هو الفيديو متاع اليوم، ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا، نشوفكم الفيديو الجاي، bye bye.